ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ والنهارده بنتكلم عن ملخص احداث الحلقه الاولى من مسلسل واخيرا، واللي بيبدا بخيال. خيال بتهرب من حد، بتتمكن من الهروب ومعاها شنطه في ايديها. وبعد كده بتروح بتاكسي على مكان. المكان ده بيكون فيه بحر، بتكون عايزه تنتحر. وفي نفس الوقت بيظهر بطلنا، وهو الفنان قصي خولي اللي بيقدم دور ياقوت. أمه بتروح علشان تستقبله، وبيقول إنه عايز يقعد لوحده شوية، وبيقول للسواق وقفني على جنب. وبينزل عند البحر، وهناك بيقابل ياقوت وهي بتنط في المية علشان تنتحر. وساعتها نط وراها وأنقذها. وكانت دي بداية الحب بين ياقوت وخيال، لأن بعد سنة كانوا بينقوا الدبلة بتاعتهم علشان خاطر يتخطبوا. نقى الدبلة رقيقة وبسيطة علشان خاطر ما تكلفوش فلوس كتير. وهو كمان نقى دبلته، كان نفسه في خاتم لكن الخاتم ده كان غالي عليه. بعد كده راحوا، المفروض خطبتهم قريب. قالت له وعدني انك ما تسيبنيش ابدا. كانت خايفه ان هو يسيبها مهما حصل. ولما شافت واحد من البياعين بيهزق طفل علشان اخد حاجه بسيطه من المحل، قالت له ان الحاجه اللي اخدها اصلا ما تسواش، وما تعملش كده في الولد بعد كده. بنلاقي ان ياقوت بيوصل خياله وبيمشي، لكن هي ما كانتش عايزه تمشي. يعني اول ما هو مشي داير وشه، هي راحت على طول على المحل اللي كانت لسه شاريه منه الدبل. كانت عايزة تشتري حاجة، واشتريتها فعلا، ودفعت فيها $250، وروحت على طول على البيت. وبيوصل بعد كده ياقوت على الحي اللي هو عايش فيه، وبيقابل أميرة صديقة خيال وبتسأل عليها. ورد وقال إن هي راحت تجيب حاجة وزمانها جاية. وبنلاقي بعد كده إن الناس في الحي بيحبوا ياقوت لأنه إنسان كويس ومتواضع. وبعد كده بيروح وبيلاقي مشاكل هناك عند أبوه في المحل. في واحد اسمه وديع عايز يخرجه من المحل لأن عليهم مبلغ كبير جدا دين، وإنه بيعمل كده علشان خاطر مش قابل خيال، أو ممكن يكون حاطط عينه عليها، هنعرف. وبعد كده خيال بتوصل عند أميرة، وبتكون مصرة إن هي تدوق من البيتي فور اللي هي شارياه. بتروح خيال على البيت. أما بالنسبة لياقوت فكان متضايق جدا لما فضلوا يتكلموا عن وديع، وإن هو عايز يمشيهم من هنا ومش طايقهم علشان خاطر يعني ياقوت خاطب خيال. خيال بتروح على البيت وبتهتم بمامتها وبتعتني بيها. مامتها تعبانة وهي معاها، بتقولها أنا عايز أقولك على سر، وبتديها ورقة. الورقة دي مكتوب فيها سامحيني يا بنتي. وبيتضح لنا إن الست دي مش أمها، بس هي اللي ربتها. لقيتها في الزبالة من زمان وهي صغيرة لسه مولودة، أخدتها وربتها وادت لها كل العطف والحنان، وبقت أم من غير ما تتجوز. وخيال بتحبها جدا وحطها في عينيها، ومش عايزة تعرف أي حاجة عن أمها اللي ولدتها. بينما بنلاقي بعد كده بيظهر وديع، وبيكون يعني بيهدد إن هو ياخد المحل. أما بالنسبة لخيال فبتتأثر من كلام أمها وبتحضنها وبتقولها إن هي ملهاش غيرها في الدنيا. خيال بتكون معزومة عند عيلة ياقوت، بيجهزوا الأكل، وبيكون فيه طبعا يعني أختين إخوات ياقوت. بيجهزوا الأكل وبيقعدوا ياكلوا مع بعض، وطبعا شوية مغازلة كده بين خيال وبين ياقوت. بيقعدوا ياكلوا مع بعض، ومرة واحدة بتيجي برسالة لخيال، بيقول لها فاكرة يعني لما تهربي مش هوصل ليكي؟ قال لها إن هو هيلاقيها وهيوصل لها. فتوترت، ولما قال لها ياقوت مالك قالت مفيش حاجة. أثناء قعدتهم على الأكل بتيجي حماتها، أو يعني أم ياقوت، قايمة تسلم عليها خيال. قالت لها خليكي قاعدة. قالت لها أنا عندي مرض وتعبانة. كسفتها وأحرجتها قدام الكل، فكانت متضايقة وعايزة تمشي. ياقوت بيكلم اخواته في المطبخ وبيقول لهم روحوا اقنعوا خيال إن هي تقعد. لكن لما خرج علشان يشوفها لقاها مش موجودة، وقالوا له إن هي موجودة مع أمه في الأوضة. خيال اتكلمت معاها وقالت لها انت ليه بتكرهيني؟ انا ما عملتش اي حاجه. مش ذنبي ان انا ماليش ام، مش ذنبي ان انا اترميت يعني من زمان ومعرفش اهلي، وان في واحده كتر خيرها خدتني وربتني، وده ما كانش ذنبي ابدا. انت بتكرهيني وانا عارفه اكيد انك عايزه لابنك احسن مني، لكن انا مش هقدر اتجوزه وانت مش راضيه عن الجوازه دي. قالت لها خلصتي؟ يلا مع السلامه. وحرجتها تاني، علشان كده نزلت على طول. ونزل وراها خيال. قالت له قصتنا دي مش ظابطه، قصتنا لازم تنتهي، امك مش قابله الجوازه دي. قال لها ما ينفعش، انت بتتكلمي في ايه؟ وبنلاقي بعد كده اثناء كلامهم بينزل بسرعه سهره اللي هو متجوز اخته، وبيطلع يجري بيقول ان وديع ورجالته راحوا على المحل وبيكسروا كل حاجه هناك. طلع يجري طبعا
ومسك سلاح وراح على طول والكل وراه. وكمان يعني الرجالة اللي متجوزين اخواته البنات كله طلع يجري. طبعا خيال كانت وراه والأم كانوا خايفين جدا. راح بسرعة علشان يدافع عن المحل بتاعه، ياقوت يعني، وجاب طفاية الحريق من أحد المحلات وفضها كلها في وش وديع وكمان الرجالة بتوعه علشان ما يقدروش يعملوا أي حاجة في المحل، وهددهم. والكل طبعا كان خايف عليه. وهنشوف الحلقة اللي بعد كده إنهم هيروحوا على طول على مخفر الشرطة. والفيديو بيخلص، وده كان ملخص لأحداث الحلقة الأولى من مسلسل وأخيرا. يا رب الفيديو يكون نال إعجابكم، واستنوا أحداث الحلقة التانية من مسلسل وأخيرا. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة وفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد بنزله. بحبكم كتير، أشوفكم على خير في حلقة جديدة من مسلسل وأخيرا. باي باي.